يا بنت الكاميرا حلوه ومش زي القمر. اهم حاجه تكون زي القمر. النهارده عامل ايه؟ النهارده اكل كده، اكل في الشتاء ولا ايه؟ وقت الشتاء المحشي يا الايه يا العدس. احنا نعمل عدس بقى بالحاجات الحلوه دي كلها. شوفوا حاجات القمر ده كلها هعمل بيها عدس النهارده. بس اعملوه هعمل لكم عدس بطريقه جديده كده خالص، مش هتعرفوا تعملوه تاني. شكله غيره اصلا. فتوطي يا اولاد التلفزيون. ماما نسكاه. والتلفزيون يا شروق. سيب من أدم وراح مشى. معانا ده مش انت حاجه بتاعتي موت في الزي عمو. الراجل مش هتستوعب، ما تخافش. طب والله بصوره والله بصوره. مش تقول ابدا. شوفوا ابني بقول ايه، انا بقيت عندي عيب بغل. ابني يا حبيبي انت مش ابني، انت اخويا. انت ايه؟ ناس صغيره. عايز عيش ابيض عم عمرو، عايز عيش ابيض. لما تاكل بقى عدس مخصومه منك على فكره، ماشي؟ خد يلا مخصومه منك. التاني هيجي امال ايه؟ لازم كده. انت غلاوي بشكل. خد دي الزبده بتاعتي. والله راح الله ابوي. لا تخاف يا عيني. بابا ماما بزيدنا منها وراح قال تاخد كيس. ايه كشفي وانا ما بعرفش اصور اخويا جاي هتكسف. صوتك جاي في البتاع يا مشروخ. صوتك جاي في التليفون بتاعه وانا بصور يا مشروخ. والله العظيم يحصل ايه؟ هنقبض $50. عشان جسمي جايب صح؟ اقعدوا كل معانا اقعد. هلم الليله دي كده ولا هتعيش؟ هغسل الحاجات دي كلها كده. بس غسله حلوه وارجع بسرعه. حاجه نعلمها. ولا بص ابوك. حافل بالبلاط. لازم بعد ما هو اللي ثبته بصوتها يا شروق. انا عارفه ما عندناش مسطره. في مسطره كان في مسطره هنا. مش اي حاجه هاتي اي حاجه اهوت. اوعوا تبوظوها. لا بصواته. ما انا كمان خلاص. حسبت ايه؟ عصايه؟ لا احمد نام كده. معلم عليك. ما تقوشها وخلاص. حافظ بشوفه لما يجيب عيب. اوعى. والله ما هيسكت. حبل يا بتاع شو يا بيه؟ ما تعملوا كده يا خلاص. كتروا كده شويه توم عشان تبقى طعمها حلوه مسكره زي كده. كتروا شويه توم. اسمعوا كلامي. مش بكلمك ولا بكلم بتاع الكاميرا. كل ما اكلم مش بكلمك خالص. ده ابو مريم، عارفين مريم اللي بتهزر معايا كل شويه؟ ده ابوها. ملوش في الكلام ده، ما بيحبش الكلام ده. السكر دي مريم مبقاش تحضر معايا خالص ولا بتاع ولا فيديو. مش تعرفوا كده تطولها شويه؟ بس خميره بالصلصه دي كلها احطها في قلب البتاع، خميره بالصلصه. لا والله اصل كنت اجيب. شوفوا بقى لما يكون الحاجات دي كلها كده في قلب العدس. العدس ما يغلي الزلط اللي زي حلويت يقعد مع نفسه كله. والحاجات دي كلها كده تبقى مع العدس. يا سلام. ده انتوا بتاكلوا طومايه، واحد طومايه كمان اهي. والله العظيم انا شطوره. حط بقى المعلمه دي كمان عشان باش الشعريه بس وخلاص. اكله الشتاء المفضله عندنا. الملوح فين الملوح؟ مفيش ملوح الحمد لله. ايه يلا بقى. احنا اللي هناكل شويه فلفل اسود بقى جميل قوي قوي مع مش انا جبت فلفل اسود اولاد امبارح ب5 جنيه. فين الكيس الفلفل الاسود ده يا شروق؟ هاتوا النبي يا شروق. مش عارفه والله. مش عارفه والله العظيم. اهو مش عارفه والله العظيم. كتر لكم فلفل اسود عشان تقولوا حرقوا وما تاكلوش. بس كده. هتري لا احط شويه كمون والله خلاص شويه كمون وبس. ايوه بهارات تاني لا مرفوض. الفلفل دول ب5 جنيه.
بصوا بقى دول هم كده 5 جنيه. دي الحاجه الوحيده اللي يعني الحمد لله لسه زي ما هي فيها بركه شويه الملح. ده كل حاجه ترجع زي الملح تاني يا احمد. افضي بقى المعلمه في الفلو ديت. شوف 5 جنيه ده كنت بجيبهم حبه قد ايه وطويل نص البرطمان. بس هقفلهم بقى وارجع وارجع بقى خلاص نخلص خالص من الشارع وسلام دلوقتي. ونفتح بقى على الكوارع بتاعتنا. العدس بقى الكوارع يا ولاد. وحتى تشيل عطاس. هتدي حلاوتك يا حلاوتك امال ايه دي؟ ما عرفتوش. انا عايزه كل بصوا يوم. عامل ازاي كل الكلام ده بقى بيتعجن مع بعض. يا سلام بقى. بس يا شروق يا بس سلام. يا شروق لا بس كده عشان شغاله في الفوق. خلصتي؟ لسه هدرسه. نسيت. والله. شغال يلا. بس بقى يا رفض بقى. خد عينك. يلا يلا تعالي سخنه شويه. يا بنت ماما انت هتصب ولا ايه؟ شوف بدري انا هعملها عشان ما تاخدش حاجه كتير هتبقى هنا. ليه بقى احسن لها عشان ما تاخدش حاجه كتير. وبرضه حطيت بقى دوت الخلاط هيتكسر. بس خساره لما الكسر ده كوم يعني. برد شويه برد يلا. طبعا الحله مطرحها عدس يعني اغسلها. بص اشوفها وخلاص. شوف ثانيه واحده. وغرقها خلاص تعتبر العدس خلص. ولا عدس حاجه حلوه قوي سهله وحاجه نعملها كده. ولا رايحه ولا جايه ولا كده يعني ولا بقى زي المحشي قلت لا. ده عدس سهل كله مع بعضه والحله التانيه فيها حبه الشعريه وبس خلاص. هذا شو السمنه دي؟ نحط لها سمنه نطعم الاكل نلزلز الاكل نلزلز الاكل. خلاص والله الأمر لسه الأمر العيش ترى سخن. العيش سخن. هيجي يقفل. ولادي بص ولاد الثلاثة عاملين زي الشحاتة واقفين لي عايزين ياكلوني. خلصت خلاص اهو شايف الاكل خلص ازاي؟ الطبق كله. هضربك يا شو يا مضفاه. انا بعمل لك كده بسرعه. بيخبطوا قوي والله فرحانه فيك يا ابني. والله ابني فرحانه فيك. بس انا مقرب البتاع كده عمال ما اضرب الطماطم اضرب الشعريه بتاعتي الحلوه بتاعتي دي. والله فرحانه فيك بالخطه دي يا احمد. ما كانش سلام على اختي بتاع حلاوته وشكته وقلقته. هضرب الحاجات دي كلها بقى وارجع تاني. بس بدك حد بيعمل الحلاوه والقمر ده كده؟ حد بيعمل الكلام الجميل ده؟ مين يا بقى؟ والله العظيم هدري كده هتين واحسن كمان. والله انك واطيه يا بقى بتوطي. بصوا اللحمه دي لحمه الهبره اهي لحمه مفرومه من الخلاط. شربة لحمه ماشي هات يا عم. هنخرب بقى شويه بصل كده حلوين عليهم شويه ايه ده هي ده بس كفايه ده جايبه عاملاها بالعافيه والله بالعافيه. انا بحب ارزع الحاجه دي. يلا اكسر اكسر. بص عمرو عامل ازاي هي خلاص جاب اخره. سلام. بص العدس وحلاوته. بصي املي ميه يملاكي ويقضيكي يديكوا فطار كمان املي ميه. مبارك.